أخطاء قادرة إن هي تخلّي تسويقك فاشل بمعنى الكلمة. لو بتعاني من ضعف في نتايج التسويق بتاعك، فممكن بشكل كبير جدًا تكون بترتكب واحد من الأخطاء الشائعة دي. رقم 1 إنك مش فاهم جمهورك. لو مش فاهم جمهورك فأنت مش عارف هتكلمهم إزاي، مش عارف هتروح لهم فين، مش عارف هتوصل لهم إزاي. فأرجوك لازم تفهم جمهورك المستهدف كويس جدًا. رقم 2 إنك ما تكونش بتستخدم الإعلانات الممولة، معتمد على إن أنت بتعمل invitation لأصحابك أو إن أنت بتشيّر البوستات في جروبات، وده عمره ما هيخلّي تسويقك ناجح زي الناس اللي بتعمل إعلانات. رقم 3 إنك ما بتصنعش محتوى أصلًا أو بتصنع محتوى low quality، الquality بتاعة المحتوى بتاعك مش كويسة، فما حدش عاوز يشوفه ولا حد بيقف قدامه يتفرج عليه. ال3 أخطاء دول ممكن تكون بتعمل واحدة فيهم وتدمر لك النتايج بتاعتك بشكل كبير، وأرجوك خد بالك من الأخطاء دي وما تنفذهاش لو عاوز تنجح في الماركتينج بتاعك. ممكن تكون بالنسبة لك الأخطاء دي بسيطة، بس بمجرد ما تتجنبها هتشوف الفرق في نتايجك التسويقية فعلًا. ودلوقتي تقدر تتعلم استراتيجيات التسويق الاحترافي، وتتعلم كمان أكتر الأخطاء الشائعة في المجال عشان تبعد عنها خالص مع ذا جوت أكاديمي. تقدر تدخل على المنصة دلوقتي وتشوف كورساتنا، ونتمنى إن أنت تبقى معانا. أنا زياد سليم وإحنا هنا في ذا جوت